وزي كفن تبع الموجة. انستغرام. اليوم في انستغرام مانيش باش نحكيو على انستغرام، اما باش نحكيو على جروب فيسبوك اللي ولا ينقذ حياة عباد، يتصدى للسرقة ويخليكم تلقاو حاجات ضيعتوها. الجروب هذا ولا فينومين ظاهرة كبيرة على فيسبوك ويستقبل عدد كبير متاع ديزاديرون واسمه لوست اند فاوند اللي يحضروا منه كل من مهدي بوشعير وخولة بن محمود. عسلامة مهدي. عسلامة اسماعيل. شحوالك؟ لاباس الحمد لله. في فورما؟ تري بيان. اي توا؟ مهدي انت الحمد لله انت واحد من لي ممبر فونداتور نتاع الجروب لوست اند فاوند تونيزيا، وزاد معاك خوله. شنو احوالك خوله؟ لاباس الحمد لله. في فورما؟ في فورما لاباس. داكور. دونك خوله انت واحده من لي زادمين نتاع الجروب هذا. قبل كل شيء مهدي، كيفاش بديت فكره الجروب نتاع لوست اند فاوند تونيزيا؟ شنو هي الحكايه اللي قالت تيان اون فا فورمي ان جروب؟ والله ساعة ليدي ايمان من عند خويا الصغير اللي هو اسمه احمد بوشير، اللي يسلموا عليه احمد. جو سالو كي اون الماني. دونك فوالا، والليدي هذيا احب احمد خويا خليها ان بو هكا فلو، ما يحبش يحكي عليها برشا. اون فيت سا فيان دان بتي تروك صار له في حياته اللي خلى نهار من النهارات يبوست سا سور فيسبوك ويلقى معناتها الناس الكل تعمل معاه وكل شيء. دونك دوكو قال بوركوا با فير ce truc là على العموم وكل شيء. ليدي اللي بدات معناتها دون فاسون انودين، لكن من بعد كي تروفي خلينا نقولوا عدد كبير نتاع دي اديرون ودي انتراكسيون كبار برشا. اي سيتي اون بتيت ايدي كي في معناتها لا بتيت ريفوليسيون نتاعها، كيما تعرف يقول لك لي غراند شوز ايمان دون بتيت ايدي. اكزاكتومون. ولهنا اون بارل با دون بتيت ايدي، اون بارل معناتها دون غراند ايدي. معناتها ايماجينون بعد شنو ينجم يصير بعد البتيت ايدي هذه. سيت غراند ايدي هذه ولات فيها 680 ألف ممبر تقريبا. فما دي كريتير دو سيليكسيون باش يدخلوا على جروب؟ اسكو فما منهم الحكايات هذو مهدي ولا لا؟ بيان سور اون اكسبت با نيمبورت كي لي فو بروفيل كلي درا كيفاش اميره ودرا شنو. فما فيريفيكاسيون كاريمون موجوده. اي احنا كل يوم يجونا ببخي قرابه 1000 ناديرون بالنهار النهار وكل شيء، واحنا عندنا عباد من التالي تاكسبتي كان العباد النورمال اللي عندهم في فيسبوك عادي وكل شيء. ساعات صحيح يتعداو معناتها دي فو بروفيل وكل شيء، اون اسي معناتها من بعد باش نحيوهم ونستحفظوا على نظافه الجروب هذايا. فما ان سويفي كاريمون وعباد تخدم معناتها نهار وليل بور غاردي خلينا نقولوا لوثنتيسيتي نتاع الجروب ونظافته كاريمون معناها. سي اون فري ماشين. ماتنون اون بارل بلو دان جروب، اون بارل معناتها دون انتربريز كامله. Il y a معناتها 2 administrateurs, 51 modérateurs et qui veillent à ce que le groupe يكون نظيف d'une façon incroyable. باهي برشا. بفضل زاد لوست اند فاوند تونيزيا فما برشا ناس استفادت منه، فما شكون لقى حاجه ضاعت له، فما ناس لقاو يعانيت معناتها ديدان، فما حتى سريق تشدوا. توقعتوا النجاح هذا؟ اسكو النجاح هذا من الاول كنتوا تستناو فيه ولا لا اونيتمون؟ دي الديبار راهو قلت لخويا احمد، راهو قلت له سافا معناتها كارتوني. بدينا راهي بحكايه يضحكوا على الاخر معناتها. اون انفيتي نو ميم معناتها العباد بالفيسبوك نتاعنا، وكنا نفكوا تليفونات صحابنا باش ننفيتيو العباد. وبتيت ا بتي بيسكو ليدي لي بون اون سافي تري بيان كون ايتي سور لا بون فوا. وعلى هذاك معناتها كثر توا لو فينومين لوست اند فاوند تونيزيا كيفاش قاعد يكبر بالطرف بالطرف. 680,000 adhérents. Plus de 9 millions 400 de réactions par mois. 9 millions par mois de réactions. Exactement. 9 مليون عبد معناتها بلوتو رياكسيون يصيروا كل شهر. كل شهر. سي انور. واحنا لازمنا نجيريو كل لي كومونتير اللي سافا با وكل شيء، ونفلتريو ونسينياليو ونبلوكيو طول. اي واحد يخرج كلمه خايبه من فمه اون البلوك. نزيدوا نحكيو على البوليتيك هذا. لكن مادام قلت انت هذا ان فينومين قاعد معناتها يمشي ويكبر، اسكو ما خممتوش تطوروا في الفكره هذه، تردوها ابليكاسيون تزيدوا تكبروا منها اكثر، الانتربريز تولي تكبر؟ مهدي بيان سور احنا لهنا عندنا توا خط واضح وان شاء الله نكملوا فيه. اول حاجه بدينا بيها لازمنا نسجلوا معناتها تو سامبلومون لو ستاند فاوند تونيزيا في لينوربي. سي سكي معناتها اللي قاعد توا صاير، والابليكاسيون قاعده تصير توا زي كيف برك الله. العباد معناتها يحبوا يعاونوا كل شيء. ديجا 2 فريلانسور حبوا يتقربوا منا وقاعدين يخدموا على حاجه ماتنون. واحمد محضر دو بيل سوربريز للشعب التونسي بالكدا بالكدا. هي دي مزيانه برشا ابليكاسيون في التليفون، تولي ضايع حاجه تدخل على الابليكاسيون. علاش ليه هكا ولي جي بي اس تلوج على حاجتك الضايعه ولا يكلمك عبد؟ مزيانه برشا معناتها تمنع برشا من الناس. بيان سور خاطرش الواش الابليكاسيون سي فيف طول باغ روبريك. ضيعت مثلا ستوش، ضيعت حتى حقك مثال تحط اللوكاليزاسيون وين والعباد تبوستي. سي او سامبل كو سا. حاجه المهمه اللي لازمنا نعرفوها توا اسماعيل، اللي تو سا معناتها سي دون ان فيتور بروش.
مانيش نحكيو على عامين ولا 3 ولا 4 ولا 5. لا لا. On va parler de cette année. وإن شاء الله l'application d'ici la fin d'année sera présente. ان شاء الله ان شاء الله. حبيت نرجع معاكم لبعض المشاكل اللي عشتوها في الجروب، معناتها الصعوبات اللي تتعرضوا لها كل يوم. خولة خلنا نحكي معك. الصعوبات اللي نتعرضوا لها احنا كل يوم، راهو احنا 50 عبد ولا 52 مشرف على الجروب هذايا، مش سهل باش نجريو العبيد هذوكم الكل موجودين، خاطر المشاكل اللي تهبط يعني احنا راهو مانيش احنا نقبلوا جوست في لي بوبليكاسيون اللي قاعده تجينا، يعني كي نلقاو كومونتير خايب سابين ساعات لي ممبر ما يعجبهمش لوبجي اللي ضاع، يبداو يتمنيكوا عليه، احنا نوليو هكاكا نقصيوهم ولا نخليوهم كما نقولوا كل مره تفدليكا نعملوا لهم نخرجوهم العفو، نعملوا لهم عفو عام ويخرجوا، انت خاطر احنا نبلوكيوهم 7 ايام ولا نبلوكيوهم لي فو بروفيل سورتو هذوكم اكثر حاجه تنرفزنا. بعد ساعات عبيد تبدا تلعب مع بعضها، يعني يحط عبد راهو ضايع الوغ هو مش ضايع، نوليو احنا نخدموا كنا محقق كونان، نوليو تعمل انكيت ونشوفوا الحكايه صحيحه ولا لا، ونشوفوا ونثبتوا ايفيكتيفمون نلقاو مثلا هذاك في بروفيل ولا راهو يتمانيكوا يفدلكوا مع بعضهم هذوما من اكثر حاجات اكثر حاجه غريبه عرضتكم على الجروب طرايف ولا حاجه تضحك. مهدي خليني نشيني معك. انا ظهر لي فما زوج حاجات مازالوا كي صاروا، اللي يلوج على الذكرى نتاعو اللي ضاعت هذيك وتلاقوا المشكله مع دونك تو سا سي كو سي فري، معناتها الراجل عنده 20 سنه نفس الذكرى وكل شيء يستعمل فيها، الى بوستي سا والعباد ما تقبلتهاش بالكدا. ثاني حاجه فما كل مره شابو مرات تلوج على شابو ما يقبلوهاش، الوغ كو هي بعد قالت راهو عندها الى دو لا فالور. وثاني واحده ظهر لي الارنوبه اللي ضيع على ارنوبته هذيك، سيتي ضيع ارنب والقاه غاس سا جروب راهو لقاه ورنب غاس لصفا تونسيا اكزاكتومون. اذا كان نقول لك انا طرفه هكا تتذكرها من الجروب، طرفه نتذكرها من الجروب، يجيونا برشا نكت يقول لك نخدم ابور، واللي هذوكم اكثر حاجه كالنكت يخليونا احنا بعد ساعات نبارتاجيوهم، ولينا نعملوا في النهار نحطوا واحده بركه نكته هكا باش نبدلوا الجو. دايوغ كلمه اب هذه عامله معناتها ضجه كبيره على الجروب لو سانفاوند وحتى زاد على فيسبوك. شنو هي السر نتاع كلمه اب؟ علاش اخترتوا اب؟ شنو هي الكلمه اللي وراها اب؟ اول حاجه اب كلمه خفيفه على الاخر، دونك نجموا العباد الكل يستعملوها، ودونك هو راهو يسيفي دو ميتر ان كومونتير باش تظهر معناتها كانت تنجم تكون نقطه فيرغول ما نعرفش ابوستروف، فهمتني علاش اب بالضبط؟ انت توا ترى فيها خفيفه ولا سانسيرمون سي خفيفه على الاخر، دونك فوالا اخترنا ان مو اللي يمشي مع العباد الكل واللي نجموا نبارتاجيوه باش لا بوبليكاسيون تظهر عند صاحبك وانت تنجم تو انتراجي افيك لا بوبليكاسيون. هي اب معناتها خلينا نفسروا للناس باش تطلع البوبليكاسيون الفوق وباش تخرج لك على لاكوي، معناتها هذاك علاش معناتها استعملتوا الكلمه اب هذه. كنتوا حكيتوا على 50 ممبر موجود في الجروب نتاعكم، هما اللي يقوموا بالخدمه ذي الكبيره برشا. شنو هي سياسه الجروب؟ شنو هي الحاجات الممنوعه؟ خلينا نزيدوا نحكيو فيهم. شنو هي الحاجات اللي ما تخليهمش يهبطوا؟ مهدي. باهي، اول حاجه احنا اخترنا سياسه من بالكلش نمشيو بها، واحمد il a bien fait dès le départ de mettre les règles de jeu tout simple. توا لي فيديو اللي يهبطوا اون لي تولير، خاطرش تو سامبلومون لاكت مثلا تاع براكاج ولا بعد الحاجه او كساير. هو راهو جوست نقص عليك سامحني مهدي، لوست اند فاوند فما وقت بيريود شهر على الاخر معناتها ريسامون اللي فما شكون انطر الشركه في المترو تهبطت معناتها البوبليكاسيون هذه على الجروب نتاع فيسبوك، النطار ولا السارق اللي قام بالعمليه هذه تشد من بعد. تشد في ظرف 3 ايامات، وتو لي ميديا نوتامون انتم موزايك exactement on partageait ça et c'était un peu le buzz pour le stand femme tunisien. donc voilà معناتها واللي توري ليفيكاسيتي زاد نتاع الجروب، واللي تولي معناتها النجاعه نتاع الجروب في 3 ايام يتشد سارق من بعد ما قام معناتها بالعمله نتاعو، معناتها حاجه مزيانه برشا، حاجه مزيانه ياسر، وعملت برشا معناتها الشعب باش يلقى معناتها حقه. اكثر معناتها 680 000 اديرون، سي فاسيل ترى وجهه في الشارع تلقاه بالوقت. انا ديما قلت على دانيير فوا، قلت لهم ما نصورش انا سور لو غران تونس ما فماش واحد في اي حومه مش اديرون لو ستاند فام تونيزيا، على هذاك تو سامبلومون اي باكر ولا اي واحد يسرق حاجه يتشد بالوقت. لازم يرد باله زاد مش كان بالشرطه ما زاد من الجروب لو ستاند فام تونيزيا. ان توكا فرحان برشا مهدي بوشعيري اللي كنت الانفيتي نتاعو، فرحان زاد خاولة بن محمود اللي كنتوا الانفيتي نتاعنا من جروب لو ستاند فام تونيزيا. نتمنى لكم كل التوفيق وكل النجاح،